ابوي حنوش، انا اسوق السيارة. شو اسوي؟ طلع بيا السيارة، تقوم تعمل بواشة. عاد اخويا. اذا ما اخذت لك وما اعطيك اياه بعد. هلا عمو. هلا هلا ابوي هلا. عمو. هلا هلا عمو، مبروك. هلا، استريح استريح. هلا يبا هلا يا عمو. شنو لك انا راقصة؟ تعالي بالليل، لي بالليل. اي عمو. يعني علي. يلا استريح، لان 20 جايبه، بدي اسوي لك 25. عمو، هاي خمسة ضاعت من عندي. يلا قعد. اقعد اقعد. اي اقعد اقعد ابوي. شلون هاي، شلون ما دارها بغداد؟ وقع. شنو وقع؟ جهازي وقع. وشنو وقع؟ وقع جهازي. يعني طاح؟ طاح هيك هيك، احنا بدنا نصير عندنا طاح، ماكو عندنا وقع. ماكو عندنا. الو مامي، الو ماما. اي ماما، انا الناصرية. اي نعم عمو. هذا يا عمي كذا تعال كتب عن ابن اخوي. عمو، يلا مامي، هسه شوي وارجع، okay؟ رجعنا بغداد الناصرية. okay ماما. انكسر. شنو هو؟ وقع من ايدي انكسر. شنو وقع؟ وقع من ايدي انكسر. وقع من ايدك انكسر؟ عمو، عمو، ليش تضربني؟ لعد ليش تضربني؟ شنو لعد؟ انا ليش، لعد ليش تضربني؟ شنو ضربني؟ عمو عمو، انا ليش، لعد ليش تضربني؟ طقيتك ونص، هو تبري منك انا ابن اخوي. عمو، بدي اروح. دالي. واحد يجي يمك. شنو؟ تشاو، وش حالاتي؟ تشاو.